البيت اللي راح نزوره الحين مر في ترميمات، والغرفة راح نشتغل عليها كانت وايد أكبر، لكن شالوا جزء منها أضافوه إلى الغرفة الرئيسية. فالغرفة اللي بقت كانت أساساً صالة معيشة، ولما صغرت حبوا أهل البيت إنها تتحول إلى شيء ملموم أكثر مثل سينما روم. فتعالوا شوفوا معي شنو العناصر اللي بيخليها، وشنو العناصر اللي لازم تنشال، وشنو الأشياء اللي لازم نضيفها عشان نحول المساحة هذه الصغيرة إلى سينما روم مريحة لأهل البيت. اوكي، الغرفة هذه كانت وايد اكبر مثل ما تشوفين ميرنا، الطوفة هذه ما كانت موجودة. اوكي. فحطوها فصغرت الغرفة. اليونت هذا عاجبني، يعني يطلع منه انه يكون مناسب حق السينما روم. بس انا متخوفة، انا ادري العميل حاب ان التلفزيون يكون اكبر، لكن المساحة مو وايد كبيرة. صح؟ في عندنا الهيدن لايت اللي موجود، هذا ابي اخليه. السجادة حلوة، لكن الارض ايش رايك؟ احس مو مناسب حق سينما روم. بحس مور باركيه او شيء. إيه، شيء باركيه ممكن نستخدمه. بحس بدنا نغير بس لون الصبغ او شيء عشان وايت. ممكن نغير بس الصبغ، نغير اللون. صح. شو الاشياء اللي مو حلوه؟ الستاير. بحس يعني اصلا بدنا شيء اغمق بخصوص القعده. فالغنفه هذه لازم تكون اوكي. فالحين اللي نبي لازم ناخذ مقاسات. اوكي. ترسم 3D ونشوف شلون نسوي المود بورد. شفتوا معاي الغرفة اللي بقت من الغرفة اللي كانت صالة يومية بالبيت هذا. اللي صار أشرح لكم إياه بتفصيل أكثر، إن خذوا هالجزئية من الغرفة عشان يضيفونها حق غرفة ثانية. فالغرفة صار لها ممر طويل، وصارت جاية بالطول أكثر من ما هي مربع. ولأن اليونت موجود، وأعتقد إن تكلفوا عليه واشتغلوا عليه حلو، يعني تي في يونت كان وايد حلو، حرام ينشال. وأهل البيت هم كانوا حابين إن يحولونها إلى سينما روم، لأنها صارت ملمومة أكثر منها تكون صالة يومية. فالغرفة فيها عناصر وايد حلوة، الإضاءة الطبيعية جدا جميلة، تشوفون في ضوء طبيعي كبير، كمية كبيرة قاعدة تدخل من الجنبين، يعني من الباب، من الشباك هذا، الشبابيك الصغيرة اللي على الجنب. فنبي نحافظ عليها. السقف ناعم بسيط، ما عندي مشاكل كرانيش. في مثل فتحة بين الشباكين، هذه أبي أستخدمها. فبدال لا نخلي ستارة كبيرة هني، بخلي ستارتين صغار ونستخدم هذه كيونت أرفف ومع إضاءة مخفية ممكن، لأن عندهم إضاءة مخفية حلوة موجودة بالكبتات. دام التلفزيون هني أنا ما راح أغير مكانه، فمعناته القعدة لازم تاخذ الشكل هذا. هل هي طويلة قصيرة راح يقرر السوق. شنو لاقي بالسوق موجود يمشي كمقاس مواصفات. إذا حسينا إن في مجال إن نحط كرسي إضافي هني راح نحطه بسجادة كبيرة. كوفي تيبلز بالنص. الممر ما يتحمل إني أحط وايد أشياء فيه لأنه ضيق، يدوب متر 1.20 متر. بعض اللوحات ممكن. الطوفة هذه أبي أحط عليها وول بيبر. الطوفة هذه كلها راح تكون ستارة، مثل ما تشوفون هني قلت لكم عندنا الشباكين الصغار، راح يصير في ستارة صغيرة هني وستارة صغيرة هني. هني نحط ستارة، هني نحط ستارة. فنستخدم المنطقة هذه حق شلفينج يونت، وما تحتاج أكثر الغرفة هذه. راح نشوف مع بعض ونختار مع بعض لما يكون العينات موجودة بالفقرات الجاية. قررنا أن نرجع للغرفة ونشوف الماتيريالز والمواد اللي نستخدمها بالإضاءة الموجودة. ودائما يفضل أن العينات اللي ترسون عليها تأخذونها معاكم البيت وتشوفونها بمراحل مختلفة باليوم. فإحنا قررنا أن القنفة راح ناخذها من محل معدن وايد حلوة، تلبي احتياج العميل للغرفة هذه. هذا لونها. فبما أن خلاص قررنا على شيء واحد راح نركب عليه أشياء ثانية. راح نحط باركيه ميرنا. مزبوط. هذا اللون هذا اللي لقيناه أنسب شيء. حلو. الحلو ميرنا بهذا إن البيس داخل فيه نفس لون القنفة. مزبوط. فتحسون الأساس مال الخشب نفس لون القنفة. الوول بيبرز حلو إنه نكون مواد طبيعية. فهني أنا طلعت لك اللي كأنهم سايسل، كأنهم قش. خلينا نشوف إذا في أشياء ثانية. هذا أول كتالوجات تبتيهم من الصراف. مزبوط. أوكي، الحين خلينا نشوف كتالوجات ثانية هم جايبينهم. إذا نلاقي اختيار ثاني. لو تعطيني بس الباركيه. ما تحس الكحلي ودي أكسر، ودي أسوي شيء
انا صاير جايني فيز الكحلي، كل شيء كحلي. يعني احس هذا اللون جاي بيرفكت مع هذا ككسره، مع مع الباركيه يعطي كونتراست قوي، رغم من العميل طلب انه يكون نيوترالز والوان دافيه، فاحنا ممكن نستخدم هذيلا، ولكن بحاول انه اقعد مع العميل ونشوف مدى تقبله للون الكحلي هذا. نقدر نطعم باسود باشياء معينه، نطعم شويه كحلي واسود كمخاد، والسجاده نحاول انها تكون قريبه من لون القنفه، ما ابي شيء كونتراست، لانه اوريدي راح يصير عندي كونتراست، راح يصير في لون صارخ ورا القنفه متضارب، فنبي الارض تكون شويه السجاده اللي على الكاربت هاديه متناغمه متجانسه مع القنفه. يعني ممكن ناخذ هاللون نصبغ فيه الطوف والسقف درجه فاتحه منها. أوكي. خلينا نجهز كل شيء مع بعض ونشوفها بالمره الاخيره قبل ما ننفذ. اوكي فرح، بعد في الاضاءه ما حكينا عنها، كنا عم نفكر وين فينا نحط معلقات. اي صح مزبوط، ففينا نحط هون على التو سايدز، تاخذينهم من عيبانكو. انا شفت عندهم شيء حلو اسود بسيط وناعم كحديد، فحس اذا قدرنا ناخذ هالوول بيبر ياخذ نفس الخطوط هذه، وحلو انك تاخذينهم يمين يسار. بلس لازم نوزع السبوت لايتات. كنا قايلين بدنا نغير السبوت لايتس بالسقف حسب القعده. حسب القعده، فشوفي مخطط القعده وحددي وين انسب مكان للسبوت لايتس عشان نعرف الاعداد عشان نروح نشتريهم. اوكي. مثل ما شفنا بالصور القبل، عنصر التلفزيون هو نفسه ما غيرناه لأن حسينا إنه زين، بس كان محتاج بعض التعديلات خاصة لتشطيب الخشب، ما كان جدا نظيف، فإحنا صنفرناه وعطيناه لون ثاني، وأكدنا الفواصل بين الخشب باستخدام الجروب أو الحفر العميق، فأكدنا هذه القواطع وهذه الستريبات اللي صايرة على الشكل الأفقي، واستخدمنا نفس الأشكال والعناصر وأهم الأسس اللي موجودة في التي في يونت بباقي الغرفة. مثلا نلاقي الأرفف اللي محطوطة حق الكتب فيها إضاءة مخفية من فوق على الشكل الأمامي، فنفس الستايل والطريقة للإضاءة المخفية حطيناها بالأرفف اللي تشوفونها وراي، لأن الغرفة فيها مثل فراغ بين مساحة الشبابيك، فحطينا بعض الأرفف البيضاء اللي تعكس لون التي في يونت مع الإضاءة المخفية عشان ما نحس التي في يونت شيء يعني محطوط قصب، فحسينا انه متجانس مع باقي الغرفه. اخترنا هذه القنفه الحلوه المريحه من معدن، لونها جدا محايد. بالبدايه احنا كنا متاكدين من الالوان، فقررنا ناخذ لون يمشي مع كل الالوان. شفتوا اختيارنا الى الوول بيبر القامج، ان حبينا انه يكون في عنصر صارخ بالغرفه رغم انها صغيره، ولكن حبينا نسوي شويه اكشن او دراما مثل ما نقول في المساحات الداخليه. بدال ما نختار طاوله واحده قررت ان تكون اكثر من طاوله بنفس الشكل نفس اللون نفس المقاس محطوطه بالنص. هذه اول شيء تترس المنطقه الوسطيه، لكن اذا كانت غرفه سينما وكل واحد حاب مثلا ياكل ولا يكون له طاوله الخاصه، ممكن نستغل هذه المساحات والطاولات تتحرك الى الاماكن الجديده لها. وممكن هذه المنطقه بعد الناس تقعد على الارض، فما يكون الطاولات هذه بالنص ثقيله وصعب ان نحركها. بالجزئية هذه اللي بالجنب القنفة هم دخلنا بعض الطاولات الصغيرة سهلة نحركها، متفاوتة بالارتفاعات، تعطيني شوية حركة بالجانب الأيسر للقنفة. تلاقون المخاد مشكلة بألوان مختلفة، كل هذه الألوان اللي موجودة بالمخاد، ولون الكرسي الجانبي استوحيناه من لون السجادة الحمراء اللي تشوفونها هني. ستايل الغرفة ممكن نقول شوية مودرن، لكن السجادة شوية كلاسيك، سرت وطابع القاسي ممكن نقول للمودرن، فصار في عندي خلطة حلوة نسميها بعالم الانتيريور الإكلكتيك أو الستايل الانتقائي.
الإضاءة دائما أقول الإضاءة تلعب دور رئيسي في تغيير أي مساحة. يعني لو كان السقف هذا مليان سبوتلايتات كان ما كان الشعور مثل اللي قاعد تشوفونه الحين، لكن السبوتلايتات الوحيدة اللي حطيناها هي بالنص هني على منطقة الطاولات عشان تضيء أي شيء موجود هني سواء كان إكسسوارات أو أكل. عندنا أكثر من مصدر للإضاءة، عندنا الإضاءة المخفية اللي موجودة عند الستاير، الإضاءة المخفية اللي محطوطة على اليونت مال التلفزيون أو مكتبة التلفزيون، عندنا الإضاءة المخفية اللي حطيناها بالأرفف الخلفية، وعندنا الإضاءة المعلقة اللي يمين ويسار التلفزيون. لأن عندنا أكثر من مصدر ولأن هذه غرفة سينما فمحتاجين أن نخلق أكثر من مود وأكثر من شعور بالغرفة، فتأكدوا أن كل هذه الإضاءات متوصلة إلى تيارات منفصلة، فكل واحدة ممكن نشغلها ونطفيها بروحها، وممكن نقويها ونضعفها إذا كانت هالوجن أو إضاءات قابلة للتعلية أو التوطية. آخر شيء اختيارنا للباركيه كان معتمد على لون الخشب اللي موجود على الطوفة، فبعد ما احنا صنفرنا الخشب شفنا اللون الموجود وعلى أساسه اخترنا الباركيه اللي موجود بهذه الغرفة. حابين أن نبتعد عن الباركيه القامج لأن ما كنا نبي أن نقمج الدار أكثر. لما جينا اخترنا الستاير حبينا تكون بسيطة وقريبة جدا من لون طوف عشان ما تكون عنصر واضح وقوي بل متجانس وهادي مع باقي عناصر الغرفة. وآخر عنصر مهم وأضفناه لهذه الغرفة هي طريقة تعليق اللوحات اللي هي وراء القنفة. أولا لما نبعد القنفة شوية عن الطوفة ونحط بعض الإكسسوارات خلفها نظريا تعطي شعور أن الغرفة أوسع وأكبر. لما قررت أني أحط الأرفف هذه حبيت أعطي صاحب الغرفة حرية تغيير هذه اللوحات بين فترة وفترة، فبدال ما إحنا نعلقهم على الطوفة حبيت أن نسقطهم أو نسندهم على الطوفة بالطريقة هذه بلوحات مختلفة المقاسات مختلفة الألوان. الحين شفتوا هذه الغرفة بدمج الألوان اللي موجودة عندنا الأزرق والأحمر بدرجات البيج والأخضر اللي موجودة هني. شوفوا الحين شلون راح نغير هذه الغرفة إلى ثيم ومود مختلف تماماً بتغيير عنصرين فقط بالغرفة، بنغير السجادة وبنغير بعض المخاد عشان تعطينا كسرة قوية بالألوان خاصة مع الوول بيبر الأزرق اللي وراي. فشفت شلون تغييرات بسيطة بس بالإكسسوارات غيرنا مود الغرفة تماماً. غيرنا السجادة الحمراء إلى سجادة فيها أصفر وكحلي عشان يتناغم مع الطوفة اللي موجودة، والكرسي غيرناه من اللون القديم إلى اللون الأصفر، وأضفنا بعض المخاد. ابتدينا بالمخدة هذه اللي فيها أكثر من لون وتأكدت إن كل لون فيها موجود كلون سادة، الكحلي، البيج، السماوي والأصفر. بهالطريقة نقدر دائما نجدد غرفنا من غير ما نغيرها تغيير جذري.